عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك اليوم غنكريو واحد الكومبوزون هيدر، و اون فيت غتكون ليدي ديالنا هو اننا نخدمو هداك الشيء اللي كنا هضرنا عليه كوم كوا اون ابليكاسيون ديال الفوتبول فيها دي زيكيب دي جوار. اون فيت سي فري كو غنقدروا نهضروا مثلا على الكومبوزون نديرو واحد شويه ديال التي بي ولا ديال البراتيك، نهضروا على ديريكتيف شويه البراتيك، لي سيرفيس شويه البراتيك. مي اون فيت جو مي سوي دي كو اللهم نخدموا على واحد لابليكاسيون موينمون غروند، زعما واخا دو تاي موين ماشي كبيره بزاف وماشي عاوتاني صغيره. مي اون فيت نشدو لي كومبوزون براتيكوهم في هذيك لابليكاسيون لي ديريكتيف اكسيتيرا حتى نتوما سا فو بيرميتر انكم تشوفوا كيفاش هذاك الشيء كامل كو سوا ديريكتيف لي سيرفيس لي روت داك الشيء كامل لي فورمولا كيفاش يقدر يخدم اونصومبل. ياك احسن من اننا نبقاو نعطيو دي زيكزامبل هكذا شويه في لي كومبوزون شويه ديريكتيف. ياك دونك مزيان قبل ما نبداو هادشي عافاكم بغيت ننبه واحد القضيه. هنا كنت نسيت هادي غنحيدها. ياك وهنا كاين واحد القضيه اخرى. دونك ان فيت هنا ملي كدير هاد تيلد بحال كتقول لي بغيت امبورطيه كوم ان موديل، هو اوتوماتيكمون غيمشي يجيبو لكم من نود موديل. دونك في بلاصه هذيك ان فيت راه سي لا ميم شوز مي جو بريفير ندير هكذا. فوالا هذا باش امبورطيه كوم ان موديل نديرو ان جي سيرف. هنا بغيت ننبه لكم نشير الانتباه ديالكم واحد الجمله كانت عجبتني. دونك هنا قال لك تشوفا كخي هذا واحد الكتاب ان فيت قريته وهاد لا بارتي عجبتني، تقدر تكون كوم واحد الانتروداكسيون لهادشي اللي غنهضروا عليه ديال لي كومبوزون. دونك قال لك tu vas écrire de petits composants et assembler. Ils vont constituer une application complète. Un composant est un groupe d'éléments HTML. ركز معايا. Un composant c'est de l'HTML dans un template dédié à une tâche particulière. Pour cela tu auras probablement besoin de peu de logique métier derrière ce template. يعني le composant ديالي c'est du HTML مع شويه ديال TypeScript TS ولا JavaScript etc. دونك جوج ديال الحوايج. TS هو اللي qui va constituer la logique métier ou l'HTML هو template. Donc pour peupler les données et réagir aux événements. Donc peupler les données donc الكومبوزون ديالي خصني ندوز ليه واحد الداتا مثلا باش يافيشيها، وخاصني مثلا réagir aux événements. مثلا الكومبوزون ديالي نقدر نكليكي فيه، نقدر يكون واحد الهوفر، نقدر يكون فهمتي، تقدر مثلا طابي في واحد الانبوت. دونك خصني انايا نديتيكتي هاد لي زيفينمون. دونك فوالا اللي بغيت نقول سي كو لابليكاسيون ديالنا سي ان انصومبل. ياك سي ان انصومبل ديال لي كومبوزون بحال تقول واحد الشبكه ديال لي كومبوزون. ياك ان فيت لابليكاسيون ديالكم كيما قلت لكم سي ان انصومبل ديال لي كومبوزون. دابا مثلا فيسبوك كتلقى هذاك الهيدر سي ان كومبوزون. ياك كتقدر تلقى مثلا هذيك لابارتي فين مكتوبه السميه ديالك مع داك الدروب داون مع ديك التصويره ديالك سي ان كومبوزون. مثلا هنا في هذا ليكزامبل الهيدر راه كومبوزون. هاد ليست كليكيتي عليها غتافيشي لك هادشي، الا كليكيتي على طابليو غتافيشي لك هادشي. ياك هذا تقدر تعتبره كومبوزون. هاد المين كومبوننت تعتبره كومبوزون. هاد ليست فيو سي ان كومبوزون. هاد لا لين بوحدها كومبوزون. تقدر تقول فيها السميه وفيها الكونتيتي. هنا مثلا هاد طابل فيو سي ان كومبوزون. هاد لا لين كومبوزون. لا لين دو تيل فاصون هذا كومبوزون. هذا زعما هنا تشيك بوكس، هنا واحد تكست وهنا واحد لا كونتيتي. هاد تشيك بوكس تقدر تعتبره كومبوزون. دونك واش بانت لكم الفكره؟ يعني تقدر تلقى لابليكاسيون ديالك عباره على 5 ديال لي كومبوزون مثلا، وهذاك الكومبوزون وسط منهم ديال لي كومبوزون وواحد من داك الكومبوزون صنع لي كومبوزون يعني بحال واحد الشبكه. داكشي منظم ومقاد. ان فيت واحد القضيه كانت درت هنا، درت لكم دي سنيبيتس باش نسهلوا علينا الخدمه. لا كنتو لاحظتوا ديك المره راه كريناها جوج. ياك نحيدوهم حيت دابا باش نبقاو مره غنبقى ندير دي بتيت اكزامبل هكذا، ولكن نحيدوهم. مي ان فيت بغينا نخليو لابليكاسيون نقيه. دونك كيف ما لاحظتوا حيدت هادوك جوج، دونك خصني نجي نحيدهم حتى من هنا ونحيدهم من هنا. نديرو ان جي جينيريت كومبوننت نسميوه هيدر. ولكن قبل بغيت نجي هنا في هاد لاش تي ام ال ونحط هادشي هنا. من بعد غادي يكون عندنا لو كومبوزون ديال لي زيكيب وهنا عندنا لي كومبوزون ديال لي جوور. مي لاحظ معايا هنا يكون عندنا كومبوزون ديال الهيدر. اوكي اوتوماتيكمون ملي كتكري كومبوزون هيدر راه كيتزاد في لي ديكلاراسيون وكيتزاد لامبورط ديالو. دونك كنا نقدروا نزيدو هادشي مانيوالمون. فوالا ها هو تزاد الهيدر. هاد الفيشي سبيك ما عندي ما ندير به. اون فات بلاتي باش نوريكم رابيدمون عاوتاني
القضية ديليت. هنا غنحيدو هذا ياك. انا الا مبغيتش داك الفيشي سبيك لا كوموند هي سبيك فولس، واحد معايا غيتكريا بلا لي تيست. ها انت لاحظت شتي بلا داك الفيشي سبيك مزيان. اجيو دابا نشوفو هاد سنيبيتس حطيناه هنايا في الاب كومبوننت. ها هو الهيدر، دونك ها هو الهيدر شنو فيه هيدر ووركس. دونك نورمالمون فوالا هيدر ووركس. انا درت هاد لي سنيبيتس باش نهنيكم نتوما داك الكوتي ديال البوستراب، ما بغيتش نضيعو فيه الوقت اون فيت حيت ماشي هو اللي هامنا. دونك نجيو نغومبلاسيو هكذا ونشوفو شنو غيعطينا. ها هي فوالا تيمز بلاير وماناج. هادي من بعد تكون واحد دروب داون. هاد الكورسور معجبنيش، دونك شنو غندير غنزيد هنا وغنمشي للسي اس اس ديال الهيدر ونزيدو. واحد معايا دابا الكورسور يولي على شكل بحال اليد. فوالا مزيان خيره. دونك كنتمنى تكون بانت لكم الفكره. اون فيت دابا كرينا الكومبوزون هيدر، المره الجايه غنكريو ان اوتر كومبوزون ياك. on va pouvoir avancer petit à petit ومن بعد غنبقاو نشوفو لي كومبوزون فريمون الداخل كيفاش كومون سا مارش، كيفاش نكومونيكيو بيناتهم اكسيتيرا. دونك بانت لكم الفكره جيسبر. ولا عندكم دي كيسيون نيزيتي با. الله يسخر لكم، الله يعاونكم.